50 درهم مكمشه، 50 درهم الثانية هي 100 درهم. بحال 30 درهم ديال l'essence اللي تكسب تما نفسها، كاين والو، ما كاين حتى ربح. الدراري بحال والو، نمشيو لتغازوت، نمشيو لربعة. المهم الدراري الا كان شي جديد هو هذاك، الا ما كانش واش. الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كاينين الدراري في هدى expérience جديدة. الدراري يلاه عاودت لكم على واحد story time طرات ليا. المهم الدراري inDrive، حلقة ديال inDrive. نشوفوا هاد la course واش يقبلنا 8 دقائق. الدراري 8 دراهم وبعيد عليه 131 متر، قبلنا الدراري. المهم نتلاقاو من بعد. يعني المهم الدراري هذاك وصلتهم من الهدى تقريبا لحي الفرح. هو غالبا من الهضرة ديالو تيعبر المكانات ديال الضو اللي ما فهمتو الدراري. المهم مشى قال لي غير 5 دقائق دغيا ورجعني في نفس البلاصة. قلت ليه مزيانه، قلت ليه سير على الله. المهم جا هنا في الفرح الدراري وحنا المهم تتسنى ال course فيها 8 دراهم، وإلا رجعوا حتى هي 8 دراهم الدراري. ايه هي تقريبا 16 درهم، 16 درهم في واحد 14 كيلومتر، اش من 10 كيلومتر، واش من 5 6 كيلومتر مزيانه. من السلام للهدى ومن الهدى السلام، aller-retour فهمتوا. هذا ما كان الدراري. المهم دابا تنتسناه فهمتي. قال لي اقل من 5 دقائق يجي. وصل كنت في الهدى وتيبان لي بعيد عليا ب 60 متر، ولا نفس الجرده اللي كنت جالس فيها الدراري كان حتى هو فيها. المهم هذا الدراري ما كان الا طلعت شي course اخرى ولا. المهم بقاو معنا نشوفوا شحال نصوروا هاد النهار الدراري في inDrive moto في اكادير. بغا الدراري ولكن كنت جالس في واحد البلاصة اللي تلاقيتها عامرة الدراري دغيا جنود الخفاء. الدراري مع تنوض من البلاصة تيطيروا هذيك في هاد الهدى الدراري. حسدونا الدراري تاع على الراحة ديالنا، واخا هي جرده عموميه الدراري ولكن ماشي مشكل عادي، غتستمر الحياة. المهم الدراري جينا لهاد ال coin، هاي الجرده ديال الهدى كما قلت لكم، وهذاك الباب الدراري تا هو مسترخي جالس مرتاح تا هو، وتا حنا الحمد لله مرتاحين ماشي تا ال power bank هذاك تيتشارج الدراري. المهم حنا تنتسناو تقريبا شي 5 دقائق شي 6 دقائق فهمتوا الدراري، شي 5 دقائق 10 دقائق قبل ما يتشارج التليفون 70% ونحيد عاوتاني ال power bank الدراري ونشوفوا واش كاين شي course ولا شي. واخا اليوم الدراري والو فهمتي، ما كاينش شي حاجة بزاف، ناشفة ما كاين والو، ولكن الحمد لله بلا ما مسلك غادي الدراري صافي. المهم الدراري الا كان شي جديد ولا شي حاجة لا نصيفط نقولها لكم. وكما قلت لكم الدراري داك ال client 8 في 8 16 انا قطعت ليها 15 حيتاش ما عنديش الصرف، وال plan اخر ما مشى حتى 5 دقائق فهمتي، قل من اش من 5 دقائق و 3 دقائق 4 دقائق هو يزيد صافي. كما قلت لكم كنا تيعبر المكانات ولا المهم شي تخربيق دغيا دار باق باق راق صافي 16 درهم. وبحال دوك الكرسات الصغار الدراري هما اللي زوينين، اما 20 درهم تتسافر عليها غير 15 كيلومتر 16 كيلومتر ما بلانش الدراري فهمتي، ما كاين لا ربح لا والو. وعاد ما نساوش الدراري عاوتاني كباسه الدراري كاين واحد تيكون بعيد عليك ب 6 كيلومتر 7 كيلومتر راه تيورك، واخا بعيد عليه ب 6 كيلومتر 8 تيورك، عاد من بعد 6 كيلومتر من يوصل عنده عاد حسبوا شحال الدراري تقريبا يضرب من كيلومتر باش يوصلوا للبلاصه. المهم هو تيورك وصافي. ايوا الله يدير شي تاويل ديال الخير الدراري. وحنا المهم الا كان شي جديد وبقاو معنا، انا نقول لكم شحال صورت اليوم ان شاء الله. خدمت تقريبا من 12 ديال النهار، الساعة الاولى صورت فيها 20 درهم، 20 درهم بوحدها اللي صور فيها الدراري الحمد لله. حنا دابا كاينين في الجرده ديال الهدى، يا سلام à l'aise جالسين مرتاحين، هو هذاك الليلة الهواء الطلق. تنشوفوا شي course ان شاء الله ونعطيكم جديد. الدراري كما تنشوفوا عداد تيدور، هذا بعيد علينا ب2 كيلومتر، وبغينا نمشي لسوق لهاد 7 8 8 2 16 مزيانة، ولكن déjà قبلو هاد الدراري كيباسو. هذا الدراري بعيد عليا ب2 كيلومتر حتى هو 4 4 في 4 2 6 في 12 درهم خاصها تكون أقل حاجة، 10 دراهم نقبلوها إلا بلا. شوفوا هاد الدراري واش يقبلنا ولا لا بعدا، نشوفوا ال plan كي داير. غالبا الدراري ملي تيتعطلنا ما يقبلناش، ولا حنا ان شاء الله ما شي يقبلنا. كما قلت لكم هاد الدراري ما قبلناش. هاي خرجت وحده عاوتاني اخرى من التشيره، الجهة ديال انزكان، من زيت سكن 30 بجوج 60. دعاء الدراري قالت لك من جهة سكن تا غادي 35 درهم، اقل حاجة بعدا واحد 50 درهم، 35 ما ساويه والو. ومع ذلك الدراري هاي وركوا عليها الكباسات الدراري، هاي بعيدة عليا بكيلومتر ونص، مع ذلك وركوا عليها الكباسات الدراري، حيتاش كاينين مالين فهمتي اللي باغيين الدراري. اصلا هي ما عمرها ما عندها حتى كرسي، بحال الا تتجرب ولا شي حاجة، فهمتوا ال plan الدراري. ولكن كاين اللي يقبلها بهاد الثمن 35 درهم، كاين اللي يقبلها، عطا الله الدراري كباسه. تغازوت هي بعيدة عليا قول 30 كيلومتر الدراري، 30 كيلومتر الدراري باش يلا 35 درهم، بحال الا درهم الكيلومتر. هي زوينة اللي باغي يمشي اصلا تغازوت الدراري plan، ولكن لا ترجع خاوي، ترجع خاوي. لا هي هذيك بحال 30 درهم ديال l'essence اللي تقصد تما نفسها، كاين والو، ما كاين حتى ربح الدراري. الدراري بحال والو نمشيو لتغازوت، نمشيو لتغازوت الدراري نقبلوها حتى تقبلنا بان نمشيو لتغازوت. والله ما عرفت الدراري بقاو في الود، ما فيا اللي يمشي لتغازوت وترجع خاوي، ولا قبل 35 درهم كي والو ناشفة. المهم هاد الدراري نديرو ليها fermé ولا نديرو ليها 50. انا الدراري طلعنا لبرا درنا ليها 50 درهم، كانت 50 درهم مزيان ما باتش. قبلوها الدراري كباسه، الكباسه قبلوها دغيا، قبلوها الدراري. كما قلت لكم الدراري دغيا كاين الكباسه. هذا من تيليلا غادي الاولى جمال، سميتو جمال، نوركو عليه نشوفو واش يصدق ولا لا. حنا وركنا عليه الدراري 79، نشوفو واش قبلنا ولا لا. ما قبلناش الدراري، تا هو ما قبلناش. هذا هو ال plan الدراري. دابا شي اثمنه لا علاقة الدراري، ومع ذلك الكباسه تيوركوها الدراري، تيوركو على داكشي ما تيزقلوهمش، واخا هو déjà خاسر وداكشي ما عندوش مشكل. المهم هو زعما هاد ال course وصافي. وهاد l'application شحال تتاخد، l'application شحال تتاخد وفلوس l'essence، ومع ذلك باق دغيا صافي تيقبلوها دغيا. الروشيرش يخويا الدراري. هذا من السلام لا الدراري كيما قلت لكم الدراري هذا هو ال plan، تبقى هكا غادي فهمتي حتى لا تجي شي course وتقبل وتكون قريبه عليك بواحد الكيلومتر كاع الا كثرتي جوج كاع الا كثرتي فهمتي، وصافي تتوكل على الله. تتصل بيه تقول ليه خونا السلام كي داير صافي بخير هانيه، المهم السي سعيد السي ياسين هو 2 دقائق نكون تما، يقول لك صافي وهو كذلك صافي تطحن الباكيت الدراري صافي تتعيش à l'aise. هو هذا ما كان الدراري. المهم لحد الان الدراري نوريكم ال balance ما كاين والو. يلا صورنا واحد 28 درهم فاصلة 70 الدراري. OK كما قلت لكم ما بديت حتى 12 وهادي يلاه الوحدة قول 30 درهم دابا. ديال الطوبيس ديال تيكيوي ها هي الجرة اللي قدام. يلاه جبنا هاد الكرسي خاوية دابا، جبنا كرسي ب10 دراهم تقريبا لتيكيوي. المهم à l'aise احنا الدراري تنتسناو عاوتاني الرادار. دابا تقريبا الدراري شحال ولا الدراري 38 درهم، 38 درهم في ال total الدراري. هادي الوحدة ونص. المسيرة انا شفتها جيت واحد شدو ليه الموتور بدا يمشي قادو في الكوميسارية فهمتي، ما يدفع شي وراق ولا عيبات. المهم في اكادير بالبال دابا المسيرة عامرة. ها هو هاوك ليه الدراري شتي ليه ما عرفت واش جابها واش قداها ولا لا الله اعلم. وحنا في المسيرة، هذه محطة المسيرة. خونا ليه تيجري بالفشلة مع بيخرج الموتور دغيا وفاشل خونا. تقريبا من الهودة حتى المسيرة ب10 دراهم. ونشوفوا دابا واش نرجعوا هذيك البلاصة ولا لا. المهم ديك 20 درهم كاع تقريبا. المهم خونا طايب طيب الواحد راه ما تصورش، ولكن مسكين الدري في شكل، الله يعاونو. المهم انا عطيني واحد 5 دقائق، 10 دقائق، جا هو هذاك، ما جاش خاصني نتسنى، حيت اصلا ما خلصنيش. كان باغي يخلصني، قلت له ودي سير قضي غرض. هذا ما كان الدراري، نتلاقاو في شي بلاصه. واش الدراري ça va بخير؟ هاني à l'aise voilà يا. المهم الدراري، حصيلة ديال اليوم تقريبا شحال؟ 105 وهادي الربعة تقريبا. نقدر ان شاء الله نمشي السلام ولا الهدى، فهمتي، نخطف شي course عاوتاني اخرى. المهم 105 لحد الان الدراري. هذا دابا كاين الجرة ديال المبيعات، هذه هي الجرة ديال المبيعات الدراري. انا ال terrain ديال القاعة المغطاة ديال المبيعات وال terrain القديم، وهي آلة voilà يا. المهم الدراري، كما قلت لكم، هذا هو ال plan. عيت الدراري، تشوفوا فلوس inDrive. بلاتي الدراري، تشوفوا فلوس inDrive 400 وات والشقافي. الدراري ها 50 درهم مكمشة، 50 درهم الثانية هي 100 درهم، 400 هي 2400. والشقافية الدراري نشوفو 2400، 2600، 2800، 150 درهم، 160 درهم، 160 درهم و60 ريال، 3200 الدراري، 3200 الدراري. وكنت جبت معايا الدراري 800 ريال، 800 جبتها معايا من الدار، يعني 3160 دراري. تنهضر معاكم على الكورسة، شوف واش يقبلني ولا لا. المهم 160 درهم الدراري، 160 درهم ناقص 40 درهم اللي جبت معايا الدراري هي تقريبا 120 درهم. حيدوا على 20 درهم ديال inDrive هي تقريبا 100 درهم، 100 درهم الدراري اللي صورت direct 10 اورو تقريبا. شحال ديال الوقت الدراري؟ من 11 ديال الصباح حتى 24، من 11 ديال الصباح حتى 24. المهم 100 درهم كي والو الدراري، ولكن المهم قاضي غرض، اللهم 100 درهم ولا والو، فهمتوا. وكاين اللي تيخدم في الصباح تيضرب العاقه نيت، تيجيب ديك 150، 200، فهمتي. انا الدراري ديما تنخدم ما بين 12، تخدم ما بين 12 و 6، 12 و 6 اللي تنخدم صافي. حتى 12 يلاه تنوض، يلاه تنفطر، يلاه تنتقاد، فهمتي، تخرج مع 12 ترجع مع 6. ودابا 24 دقيقة، ياك 24 دقيقة. نقدر من بعد نقدر نضرب شي كورسة ولا جوج عاوتاني، كلشي ممكن. لكن لحد الآن كما قلت لكم 100 درهم صولو، 100 درهم هي اللي عندي دابا، اللي صورتها من 12 ديال النهار حتى 4. المهم الدراري، الا كان شي جديد هو هذاك، الا ما كانش، الا زيد شي كورسه ولا هذاك راه نعاود نقول لكم الحصيلة كي دايره. الا ما كانت لا كورسه لا والو صافي لا نسالي.